ضوي بقى حاجه ان شاء الله. مين؟ ضوي. الضوي كريستو. انا هقول ضوي. كريستو دي هو اسم الشهره بتاعه. بس لعيب كبير قوي يا كابتن، يا رب. اتفرجت عليه؟ قوي. شفت له ماتشات يعني؟ شفت له فيديوهات. الولد بيتحكم في الكوره، ولا تقول لي سافيو بقى ولا الكلام اللي جت دي، الصفقات اللي جت دي، لا. واحمد عيد قال لي حاجه لطيفه جدا، قال لك ان سافيو وسامسون لسه بالكرتون عشان لو في الضمان لو ترجعوهم رجعوهم. هو مش لا بقول لك ايه، قال لك ما كسوني كان بالضمان وراح بره وعايز يرجع لنا لو تاني. لو بالكرتون يبقى كان في غش تجاري. لا يبقى ما كانش، لا مش بالكرتون. لا يقصد بالضمان. انا فاهم الضمان بس كده الضمان بتاعه اتحطوا في الكراتين على انهم زيرو، بس هو في غش تجاري طلعت. وسامسونج ده كان بوصه مش اصلي. لا طب انا اسالك سؤال، هل الزمالك ممكن يعمل تغيير في مفهوم فتره الانتقالات الشتويه بعد واقعه فتوح؟ ما انت النهارده الواقعه دي تبعاتها تستمر فتره، سواء بالصلح بترك نفسيا للولد كمان، يعني, على ما هتاخد وقت. والزمالك خد بالك الشهر الجاي ده اهو عنده دوري المجموعات، دوري ابطال افريقيا، وعنده ناحيه الشمال فيها 3: فتوح رقم 1، عبد الله جمعه رقم 2، محمد عبد الشافي رقم 3. وعبد الشافي انت عارف انه اصاباته كانت كتيره الفتره اللي فاتت، كبر مع السن مع الحاجات دي. خير. حتى هم قالوا ان اخر سنه ليه السنه دي وهيبتدي يشتغل في قطاع الناشئين والكلام ده. لازم الزمالك يطلع بكره. وده قصدي، هل تتوقع ان الزمالك، نتكلم الكلام العملي بقى، تمام، هل الزمالك ممكن يعمل سويتش في افكاره؟ يعني بدل ما خلاص هو كان عايز يجيب سردباك، كان عايز يجيب لاعب خط نص مثلا يعني، او مهاجم مكان سامسون، يا سامسون يجيب حد تاني، واتقال اسم ايبوكا مثلا. يعني في ناس النهارده بدا يتردد ان الزمالك مقدم عرض، كان قدام الاهلي والزمالك في من بس كان انبي طالب مبلغ ضخم جدا. انما دلوقتي في كلام انه ممكن ايبوكا يروح الزمالك من سيراميكا اعاره او بيع، ومقدمين عرض 15 مليون يدفعوا على قسطين. يعني بدا يتردد النهارده بقوه الكلام ده. هل الزمالك ممكن يفكر في باك ليفت؟ ده السؤال. هو فيريرا متمسك بمهاجم، ومش يعني طبعا لا سامسون ولا نضاي. خلي بالك نضاي عنده مشكله كبيره، ويعني كل ما بيحاولوا بيجهزوه عنده مشكله طبيه كبيره، مفيش يعني مش قادر، يعني مش بيستجيبش. ففي ده كان هنا من 7 8 سنين مع دجله، ففي تاريخ الصلاحيه منتهي. ففي مشكله. لا ده صغير. لا هو عنده كان مشكله هنا كان في اكاديميه دجله. هو مش لو لعب معاهم سنه في الدوري، بس هو صغير، ده 24 سنه. هو مش برضه صلاحيته كبير. هو مش رباط صليبي، بس عنده مشكله في الركبه. كل ما بيحاولوا يأهلوه مفيش استجابه. زي حتى النادي الاهلي لما رفض يعقوب، بس هو لعب والاول مره ماشي، بس ما لعب واتصاب تاني. يعني ما هو اللي حصل لعب شويه ورجع. طب ما اشهر واحد في الاصابات مين في النادي الاهلي؟ بيرسي تاو. طب ما بيرسي تاو بيلعب في ماتشاته مش موجود. انت بتقول يعني مثلا الكابتن خطيب لما جه يتكلموا على يعقوب ونصا كده قال لك لن اكرر تجربه تاو. كابتن خطيب قالها فين دي؟ قالها يا فندم في الناس لما اتكلموا معاه في غرفه يسقفوا لما يقول حاجه زي كده. هو لما واحد يخطأ ويقول انا اخطأت في ان انا جبت ده وده وده، دي وحشه يا جماعه. طب انا بقول لك حاجه، ولو قال يا جماعه قالها فين؟ ما هو كابتن خطيب برضه، ما هو اصلا انت اساله بقى يا بليغ. هو صاحبي كابتن خطيب بشر بيخطئ ويصيب، هو انت ليه خدت بالك غلط؟ انا بشيد بيه. فان يقول انا غلطت والله ما هقول حاجه وحشه، والله ما هقول حاجه اطمنه، مش هقول حاجه وحشه. ما ينفعش تقول حاجه، والله ما هقول حاجه. ما ينفعش تقول حاجه وحشه على يا جماعه اطمنوا، والله اديني فرصه ولا على حد. احنا ما بنقولش حاجه ولا على حد. احنا بننتقد، ما بنقولش حاجات حتى وانت بتوجه رساله للزمالك قال لك اديني فرصه. بلاش يا جماعه اديني فرصه، والله اشيد بالخطيب بتطمنه. ما انا اشيد بالكابتن الخطيب، انا ما اديتنيش فرصه اتكلم. الكابتن الخطيب قال لك ايه؟ لن نكرر تجربه بيرسي في ايه؟ ان هو لازم الفحوصات الطبيه يتم عمل فحوصات طبيه على اعلى مستوى. هل الزمالك هيجيب لا عوده الكابتن اسماعيل يوسف مشكله فتوح هتتحل، مش فتوح لن يرحل عن نادي الزمالك، بس يروح يحلل الاول. بس لحظه واحده، فتوح ممكن يتوقف. انا عارف يعني فتوح لو فعلا عنده حاجه احنا بنقول ما دي خليها، ما هو لو اتوقف بقى دي حاجه قصه ثانيه. لا اصل انت عندك خلي بالك اصل العينه ما بتجيش دلوقتي يا استاذ مريء، اصل انت عندك فرصه. انا بقول لك يجيبه يا فندم، ما هو لا العينه ما حتى نفسيا الواد مش هيقدر يكمل. قدامك 6 شهور على ما تاخد عينه اولى والعينه الثانيه يعني. فهو الزمالك في موسم الانتقالات يعني قصدك مش هتوقف. مش هتوقف وانت بتقول انه فتوح مشكلته هتعدي طالما هتتحل. فهتتحل. انما في عدم وجود كابتن اسماعيل ما كانتش هتتحل. لا ما كانتش هتتحل. والكابتن اسماعيل يوسف جه لانه في ازمات كتيره بقت موجوده، فكان المفروض حد يجي ده في 4 ايام. اسامه نبيه مشي، الرنجه الفتوح في 4 5 ايام. فواضح ان اوضه اللبس خربانه. فاسماعيل يوسف فعلا زي ما انت بتقول مهم الفتره دي. صح. بس كابتن عبد الجليل شرفتنا ونورتنا. شكرا يا كابتن، ربنا يخليك. وبقى جت على لوحدك.
استاذ بليغ ابو علي. معلش انا اتحمست النهارده يا بليغ. لا قال لك ايه؟ شرب منه. ده قال لك ايه؟ مش هغلط، مش ما خلاص. اديله فرصه، انا ما قلت، انا قلت بس انا قلت الكابتن خطيب طب اديله فرصه يا جماعه، اقول رايي يعني، انت اديله فرصه. عارف ده انا بشيد بالكابتن كابتن الخطيب ان هو خط رفض ان هو أحمر. لعيب بليغ. يجي من غير ما يعمل فحوصات الشم. وانا من وجهه نظري الناس ما يعملوش في مصر، مش مع دكتور فريق، طيب. يتعمل مثلا في المانيا، يتعمل في قطر، يتعمل فحوصات اللي هو على اعلى الكابتن خطيب ما مستوى. قالش كده. لا قال كده، قال، ودي اشاده بيه، خلي بالك. هو انت دلوقتي لما بقت اشاده قال كده قال. اشكرك. انا بشيد قال. بليغ ابو عيد بشكرك شكرا جزيلا، دايما شكراً. معانا منورنا. احنا كده وصلنا لنهايه حلقه النهارده. بكره ان شاء الله اذا كان لنا عمر في تمام 11 مساء حلقه جديده من بوكس تو بوكس. الى اللقاء.